اجي. شنو؟ شك غادي خارج؟ غادي للخدمة، خاصك شي حاجة نجيبها لك. خدمة؟ بغيت نقول لك جوج كلمات وسمعهم مني، الله يرحم الوالدين. هذيك الخدمة ما خداماش لينا لا انا لا انت. علاش ما خداماش لينا لالا؟ عاجباك؟ مكفياك؟ انا ما مكفيانيش. جمع راسك وبدل هذيك الخدمة احسن لك. ولا لا، هذيك الخدمة راه عايشاتك سنين، ماشي حتى اليوم عاد بانت لك ما خدمة ما والو. كيفاش بانت لي عشتني سنين؟ باش عشتني سنين؟ ندخلك بالله باش كون ما ورثتيش هاد الورثة، كون ما كايرين غتقدر على الكرا والماء والضوء والمصروف، والله قديتي عليه بديك الجدريه اللي كيعطيوك. الحمد لله، هادشي من فضل الله. وزيدون راجل وقاد بك وقاد براسي. انا راه مدببه معاك الوقت وصابره الهبال ديالك وساكته وصافي، دابا راه عييت. مريم، هادشي اللي عطا الله، عجبك الحال مرحبا، ما عجبكش الحال دبري راسك بنت الناس. صافي ولد الناس، تبدلتي، هذا هو حالك. اللي دو معاك في المعقول تنوض تقمعو. تبدلت؟ راه انت يا بنت الناس اللي دماغك تبدل. دابا انا باغا نعيش حسن، باغا ندير ندخل. حنا ما عندناش الويفي، كاع الناس والجيران كلهم عندهم الويفي الا انا. ماشي حشومه، ما عندك باش تدخلو. عندك 7000 ريال 8000 ريال تدخل الويفي. 5000 اسيدي قاد عليها. وانت على عارف تشبعي في كرشك بقى لك الويفي. ها انت قلتيها، المهم طحنا طاحت وصبناها كما تيقولوا. ها انت ما شبعناش في كرشي وبازلك، كنقول لك بدل الخدمة وتقول لي لا عجبني الخدمة. هذيك خدمة تخدموا فيها عباد الله. ما تنسولك اجو زوج نمشي نخدم business دابا الشيء، اما الحلال اما الحرام، اما والو اما والو، كاع تمشي للحبس وتخليني هكا business. شتي انت متناقضة مع راسك. الناس غنمشي لخدمتي تعطلت عليها قبل ما يجلسوني وغنولي جالس حداك ونتناقر انا وياك بحال العدوزات. عارفه راسك فاك النكير. الله يستر والله يهدي ما خلق. قال لك شكرشك ما شبعتي فيها، عارف راسو ما مكفي ما موفي. راني صابره وصافي، الله يدير ليا تا ولد الخير. هما اللي الدار وقيلا راه ما كاين حتى واحد. شكون؟ انت مال هادو؟ ها كيفاش؟ اهلا اهلا اهلا، سلام سلامتك. كي دايرة؟ لاباس عليك؟ كي دايرة عمي؟ لاباس عليك؟ صحيح. مالكم خلي الباب انتم ما تخافوش من الشفاره؟ اش من الشفاره عندنا اختي؟ بلادنا زينة، المغرب امن والامان فيها، ما كاينش اللي يوصلك وما كاينش اللي يدخل عليك. دخلنا الهوا يا اختي البروديه. واش غادي نقول لك، ما كانش الامن والامان ما يعطيوناش Coupe d'Afrique وما يعطيوناش المونديال 30. تبارك الله، انت راك فاهم. وغنبقاو. مرحبا مرحبا، نهار كبير سيدي. تفضلوا تفضلوا، نهار كبير هذا. خصني نعيط لصهيب يجي نقول لي راه عمك جا. مرحبا مرحبا، زيد زيدي زيدي اختي امينه، لاباس عليك؟ على سلامتك. تفضلي تفضل تفضل. نهار كبير هذا والله. الله يخليك. مرحبا بكم. حيد شحال نحيد لك هاد الصاكا راه ثقيل. هاكا ديري. راه ندير لك، راه هزز. انت لي راه بحال اللهم الله. اي نهار كبير هذا والله. مرحبا بكم والف مرحبا، نورتونا. الله كيدير وكيدير واحد سهيل لاباس عليه الحمد لله، يسولك خير والباح. وعرفتي راه مشى الخدمة الصباح مسكين محن حتى هو. الله يجيبو على خير. عرفتي راه ملي جايين في الطريق هو يقول لي والو، نمشي عند ولد خويا نشم فيه الريحة، ولد خويا ولد خويا. هو راه عزيز عليه حتى هو، عزيز عليه ديما كنشكركم. ربي يخليك. امتى جيتو من فرنسا؟ شحال دابا باش دخلنا؟ شي اسبوع. واقيلا شي سويمينه هكا. سيمانه نتوما وديك الساعة تجيو. واحد سيمانه. واحد سيمانه. un jour. لا ماشي un jour، une semaine، une semaine، une semaine. صافي خصني ندير محو الامية ديال الفرنسية، انا راه تقريني. الله يسهل عليك. الله يلا مسكين. شنو هو السي محمد الله يعمر هذا. تاتي راه والله يخليك. وبركي بركي نعمر لكم كويساتين انا جاية دابا. تشتي الدار. قال لك ما عندهمش، عاد تبكي وتشكي. وحنا في فرنسا وما مدايرينش هاد السكنة هكا. باش تكرز معايا شوية. ومالك اخويتي محنة راسك، مالك معذبة راسك؟ وي دابكم راحة، درنا لكم حولي مشوره غا كويس ساعاتي. مرحبا، نهار كبير هذا. الله يكبر بك. هاتي بسم الله بسم الله. الله يخلف عليك. بسم الله. ايوا. ايوا كي دايرة وكي دايرة مع الوقت؟ الحمد لله، الحمد لله، نشكروه، كلشي بخير. ايوا الحمد لله على الدويره اللي جاتنا من عند بات صهيب، كره حنا كارين ومكرفسين. والله يخلف عليه والله يرحمه، الله يرحمه مسكين، الله يرحمه. الله يرحمه مسكين. ايوا واش غدير، فيها خير. نتوما كي دايرين صحتكم، كي دايرين الدراري، كلشي مزيان؟ نجي معاكم حتى واحد واقيلا؟ لا، جاو معنا عاد الدريه الصغيرة. ما بقيناش معاهم. ما جبتوهاش؟ وقالت لك بغات تمشي مع الدريات تما، صحاباتها ديال المغرب، وهادي راه مجمعة معاهم. تفوج معاهم، والله يعطيها شي صحيح. واش غدير، كبرات شوية. راه سايرة، راه سايرة ما شاء الله. نتوما تبارك مزيانه يا خويتي، على مزيناتها. كلشي بلادنا، كلشي ولا منظم، كلشي ولا نقي، كلشي ولا هذا. الحمد لله، الحمد لله. عرفتي راه ملي كندخلوا هذيك الريحة ديال البلاد ما نقولش لك، ما كاينش بحالها، تمشي للعالم كامل. واخا ما عرفت فين دوري، كتبقى بلدان الناس، وبلادنا هي بلادنا. شوفي قال لك، يقول لك اللهم قطران بلادك ولا عسل البلدان. دور الشعي وتجي الخبز بلادك. بصح. اي والله يسهل عليكم ومرحبا بكم. انا ندير العشاء. لا انت جلسي جلسي، عاد جمعي معنا شوية. غندير العشاء نصبو وديك الساعة نجي نجلس معاكم. مرحبا، نهار كبير هذا، الدار داركم. الله يكبر بك. هي اللي بقات لك تجلس وتبكي تبارك. عاد الله يستر، عاد تشوف العيالات تولي طير. ويلي شرفتي وتلفتي. الله يهديك، انت شتي كي كانت وهي الله تزوج بها. وانت اش داك تشوف فيها كي كانت ولا هذا تعاقل عليها كي كانت. ويلي ما نلقاش، انا كنت ضعيفة وما فيها ما يتشاف، شحال حرج. انا بغيتك تشوف العنوان تكبس بالظلمه وما تبلي يديك البيت الماء، حط هذاك الكاس واسكت. تبارك الله، صلاح مزيان. ندخل عاوتاني ونبدا نسمع في النكير ديال هاد ختنا هادي، لا حول ولا قوة الا بالله. اهلا ولد خويا. عمي كي داير؟ كي داير؟ ريح ريح. اش اخبارك؟ شي بخير؟ هاني الله يحفظك. كلشي بخير؟ مزيان، على سلامتكم. مرت عمي كي دايرة؟ مزيان. صحة؟ كي داير؟ شي بخير؟ كي داير مع الصحة؟ الحمد لله، الله يحفظك. صلاة على النبي، صلاة على النبي. اش كتعاود؟ حنا كنعديو. امور هانيه. وراك عارف الثمن ديال برا. اش غدير، صبر. امتى جيتو؟ وراه شي سويمينه بحال هكاك سيمانه. سيمانه يلاه جايين، ما تعيط ما دير تليفون ما والو. وا وليدي راه سيمانه يلاه غادي ترتاح فيها، يلا غتقاد امورك، تجي تغسل الدار، تقاد المسائل، وحتى الوليدات راه ما جاوش معنا، راه كبروا، جات معنا هذيك الصغيرة. ايه وفين هي شو؟ لا لا راه خليتها مع جدها. ايه مزيان، الامور هانيه؟ الحمد لله، كلشي بخير. وانت؟ الحمد لله. وحنا نتقاتلوا مع الزمان. داكشي اللي كاين وليدي، داكشي اللي كاين. كي درتو بعدا ارتاحيتو شوية؟ داكشي اللي كاين، الحمد لله الحمد لله. امور هانيه؟ 5 5. وكي دايرة امتحان؟ الله يحفظك. هانيه. الله يحفظك. راه مريم ما حبات بينا مسكينه، حطات لينا تاي وقالت لك والو نوض نصب العشاء. مسكينه درويشه. كي قالت لك لا والو نوض نصب. وضروري. الله يحفظك. واش غديروا؟ تسناوني نمشي نجيب واحد الصخيره ونجي. سير اخويا. يلا يلا سير سير. حتى مالو هو يتمص وهي تنفخ. ويلي وقالت لك شدينا الورث، حاطين لنا تاينات ناشف. السلامة. شتي؟ قولي. الدري مسكين عطية تماره ومصوص وهي غادا وتنفخ. وتبارك الله خليه مالك. مالك بقات فيك، حاطه لنا اتاي جايين زعما حنا من اوروبا، غيسلق لينا بقلبنا، ما عندها حلوة ما عندها كعك ما عندها كيكة ما عندها حتى حاجة. ولكن ثاني سمحي لي نقول لك واحد القضية، راه حنا جينا على غفلة. هو مسكين وكون راك شتي دابا فاش خرجات كانت كنمشي نجيب نصايب العشاء، ولا تخرج تلقى تمشي تجيب الحلوة تجيب الكرواس تجيب كلشي، وانت كتحكمي. اويلي حنا جينا على غفلة، كنا علمناهم وجينا ولقينا ما داروا والو. oui شو مسكينه كتجري فرحانة بينا، surtout بيا انا. منين جبتي هادشي؟ من جبتو؟ جبتو من عند السي علي ديال اللور. من جوك فلوس؟ تتخلصو. كيفاش بغيتي نمشي نشفر؟ انت من خليتي ريال في الدار وما عندي والو، وانت كتصفر. قلت لهم غادي العشاء ومشيت جبت ال dessert، حتى الجزار ما بغاش يعطيني اللحم، قلت له نجي راجلي ما بغاش يعطيه ليا. علاش ما بغاش يعطيه لك؟ قال لي شي خلاص داكشي كنت سالو. انا خلصت البارح، مالو على الكتب ديال والو. وغيسمعني عمك ومرتو يضحكوا علينا ويدو خبار ما يلعبين. سيري فمك، سيري غير يضحكوا علينا. عمي راه كيعرفني مزيان، انا عارف عمك عارفك ومرتو هذاك عمك نقولوا مع دم مع دم، وهذيك مرتو ما غاديش تعاود علينا، دينا ضحكه. اقول لي شوف. نوض سير لقيتي عندك شي حد ولا كتسلف مع شي حد تتسلف عنده. الناس جاو عندنا خاصني فطور وغدا وعشا وكاسكروط. وجماع راسك وليدي حيد. عمتي الله يعمرها دار، وانا غنمشي نجيب اللحم. المهم ما تبقايش داويه بزاف. داويه هي داويه وجه الداويه. واش ندير لك انايا؟ ها مشي نشفر انا نشفر. وسهيل مرات عمي انت داك عمك فينو؟ مشي يتوضا غيصلي. واخ قول لي تمشي تقضي معايا واحد الصخيره وليدي. ديالاش؟ ونقضيو شي حاجة تنكونوا غاديين ونعاود لخويا. علاش ما يقضيهاش معاك عمي؟ منين يا عمد؟ اما اللي غادي هو يدار في الطريق ولا يطلع ليه السكر بحال اللي شافيه يقول لي انت مالك تشوف فيا، انت مالك انا مزوق، انت مالك. فقصني اخويا فقصني. زعما راه عمي درويش الله يعمرها دار. كان درويش دركا عرفتي شنو؟ راه ولا عفريت. عامني نهضر معاه يقول لي ما ديرش عليا راه كيطلع ليا السكر. ما عرفتش انا هاد السكر امتى غيهبط لي. انا ما شنو نقول لك عمتي، انا ما نقدرش نخسر لك. يعطيك صحيحتك وانت ضعيف. الله يكثر خيرك الله يحفظك. تمشي معايا خويا؟ نمشي معاك. بغيت داك الرضا غنقضيوها وهذا صافي. معاك درك يلاه. يلاه زيد اخويا زيد. مريم. نعم عمي. وي اش من عمي؟ انا عمكم ولا عم راجلي بحال عمي؟ لا انا عم راجلك ماشي عمك انت. ايوا ماشي مشكل. اش نقول لك سي محمد؟ لا عيط ليا بسي محمد. ايوا مرحبا ماشي مشكل. قول لي دابا هادو فين مشاو؟ راه ما حدش ملي دخلتي تصلي هما كانوا كيدويو شوية تيبانوا لي خرجوا وقيلا مشاو يتسخروا ولا يجيبوا شي حاجة الله اعلم. مزيان غير تعطلوا نيت باش نهضر معاك. كاين باس. وهذا تبقى بيناتنا. واش دابا شنو؟ واش انا خليتك هكا نهار تزوجتي حضرت لعرسك؟ كيفاش خليتيني؟ هو كنتي ضعيفة وكنتي تبارك الله مزيانه وكلشي، دابا وليتي بحال ستيلو بيك. ايوا الحمد لله على كل حال. عمي اش غندير؟ قلت لك ما تقوليش لي عمي. السي محمد، سي محمد الله يهديك. صافي سي محمد. عمك اويلي على عمي. راه تنبغي زعما لا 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 شنو نحترمك حيت عم راجلي. هو دابا شفتك ملي جيتي درتي لنا اتاي ما كاين والو، واش ما كيعطيكش ما كيصرفش ما كيدير والو. وخدام واحد الخدمة غنقولها لك انا راه غنشكي لك همي، انت داك ولد خوك وما شكيش البراني تاع عمو، خدام واحد الخدمة ما نقولش لك ديري ليه حد في القد، ما كاينش هي حتى كل ما الدار وارتها باش نخلصوا الكرا وباش غنصرفوا، وقال لك مالكي ما بغيتيش تصبري معايا ما بغيتيش ديري معايا، الناس راه كيقلبوا على محسن ماشي يبقاو بلاصتهم. والله ما فهمت فيك حاجة. واش انت ما اشنو دابا انت غير قولي لي اشنو، واش ما كتفهميش؟ وانت راه ملي مات خويا المرحوم اللي باه عرفتي شحال خلى ليه ديال الفلوس وديال الورث، راه كره ديالو ما تحت الجليجه وكيضحك عليك. هذا واقيلا عينو فشي وحده اخرى. كيفاش عينو في وحده اخرى؟ كيفاش مركدهم؟ يعني هو عنده الفلوس ما فراسيش وكيضحك عليا وديرني ضحكه. يا والله الا اليوم بيا ولا بيه. تصنتي ليا مزيان، هذاك راه كيضحك عليك، هذا واقيلا الفلوس اللي ورث صيغوه حلوا لي العينين. واخا ما بقيتيش كتباني لي، ولكن عطيني شوية ديال الوقت انا غنقول لك كلشي ان شاء الله. ايوا اليوم غتسمعوا اخبار الجيران كاملين. لا. كيفاش لا؟ وياك ثم وياك. اشنو ندير؟ نسكت انا نجمع الطم؟ ما تسبقيش الاحداث، غادي غير تنوضي غيقول لك عمي هذا دار طفطف، حيت انا اللي في راسي عنده الفلوس وانا اللي في راسي حاطهم وخازنهم وانا اللي عارف شحال ورث. على ما كنتي ملي مشى يورث ومات با، مشى مات با اللي هو خويا ودفنوا في البلاد، كنتي معاه فاش داروا عدد الموتى والولاده؟ لا. ها مشيتي شحال كانت في البنكه؟ لا. اذا غتنوضي الصداع على والو، غيقول لك واحد جوج الفلوس ومخبيهم عليا وردني انا كنبوا. انت راه ماشي كنبوا، راه من نهار شد الفلوس هو لعب عليك زيزون، ما الخدمة عاجباه وما على بالوش حتى بفلوس الخدمة. حيت كدار ضرب الشماره كيمشي يخدم واحد جوج سويعات ويجي. الفلوس موجودة علاش غيخدم؟ واش غنقول لك عمي، مزيان ملي حليتي دماغي انا ما كنتش عارفه والو، كاين الهبيله اللي فنيشي كنعاودها ليه واللي عندي واللي ما عندي نوريه ليه. ايوا انا الراجل ضرب فيا العجب ودار فيا الضحك. وانا كنهضر معاك وصافي. ايوا اش غنقول لك؟ صمتي ليا. عندك تجبدي مع شي مشاكل وصداع، غادي جبتي مشاكل وصداع صافي والله راه غادي يفيق من القلبه وضربك train بلا frein. وقيلا راه جاو. يسمعنا. يلا سير. بغيت نتوضا وبغيت سميتو شريبه نجيب لك مويه. يلا سير انا نتسناك. واخا شريبه. انت يا خويا لا الراجل ديال الفلوس تحت منه ودير لي الضحك انايا. واخا عليك ويلي ويلي كحل العفطه من هادشي. بدلنا هداياك، شنو خصني نبدل اخر؟ وخصني ناخذ مريم شي خاتم. صهيب نوض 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 معاك. مرحبا. بغيت نسولك واحد السؤال جاوبني بصراحة. ايه نجاوب بصراحة. الثقة والنية والصفا. وانا عمري كذبت عليك؟ والله اعلم. النهار اللي مات باكم مشيتو دفنتو في العربية وجمعتو الورقات ديال عند الموتى والوراثه والروينه، شحال شاط لكم في البنك؟ كان عنده فلوس في البنك، شحال دخلتو؟ انا ما قلتي لي والو. اش دخلنا؟ كيفاش دخلنا؟ قلت لك ما تكذبش عليا صوايب. يا مريم الله يهديك، شي صايط لك البرد في مخك ولا مالك؟ انا كان صايط لي البرد في مخي، اما دابا درت عقلي. جمع معايا راسك قولي الصراحة. انا نقول لك شحال شاط لي ديال الفلوس؟ ما شاط لي شي حاجة. كيفاش ما شاطش؟ داكشي اللي جا هاو شديناه حنا صلحنا به، انت كتشوفي. هذا هو الفلوس اللي صلحتي بهم صافي ديال الورث. وخديت انا وخوتي وواخدين عمامي تا هما كيتسالوا الحق. فاش كيتسالوا الحق؟ كيفاش كيتسالوا الحق؟ راه خوهم هذاك. يا ويلي سطيتي، من عند البنات راه عند الرجال عند الذكورة. الناس الراجل اللي عنده الذكورة ما كيورثوش فيه ولادو، اخوالو ولا عمامو ولا خوتو. اختي عمامو. تلفتيني، راه عمامي. دابا انت باغي تخدم وباغي تدور وكتلف وكتخربق عليا عمامو عمامي خوالي خوال. شريف راه انت جود، راه انت دخلتيني هاد الدخلة اللي روجتي لي دماغي وقلبتي لي التبطين ديال دماغي. شي واحد انت يكون كذاب وكتجي تزربي عليه كيتلف. دابا فاش عينك؟ عيني في المعقول. جيني الصراحة، شحال ديال الفلوس باقي عندك؟ جيتك الصراحة مبقى عندي والو. ياك؟ هذا هو الكلام الاخر. هذا هو الكلام الاخر. وصويب راه كتكذب عليا، وراه عمر الراجل اللي كيكذب على مرتو راه الله ما يصفي معاه لا شرب. انا نجيك من الاخر. انا الا كذبت عليك بغيت ربي يقرجها فيا مزيانه. دابا غنتكرج فيك وغنتفرج فيك وليدي. اسير هاد الكتب ديالك كله النواعر ديالك انا اللي حافظاهم. لا حول ولا قوة. عمامي خوالي كتشفشف عليا بحال تقول فيك بوشفتاف. واسي سير تقعدي حدي من حدايا. انا مقعده كنت كي داير. انت دابا واش مرضات هادي ولا مالها؟ تتبان لي داخت والله ما شي حد هذا معمر لها راسها هادي. عرفتي عمي؟ Oh là là, encore عمي عمي عمي. Mais tu comprends pas. صافي ماشي. Mais laisse-moi parler. Quand je parle, il faut pas m'interrompre. D'accord? شوفي تصنتي ليا. انا en France, on m'appelle pas سي محمد ou عمي. On m'appelle Momo. مومو؟ Oui. كيفاش مومو؟ شرح لي. مومو c'est-à-dire سي محمد parce que moi je suis actif حيت انا حركي مزيان. برافو، دابا انت سميتك مومو. Bien sûr, ouais, Momo. Tout le monde m'appelle Momo. يلا دابا نقول لك سي مومو مزيانه. Non, pas de si, Momo. مومو. C'est tout. Ça y est. Oh là là. Oh. عرفتي سي مومو. Oh là là, pas si Momo. مومو مومو. Voilà. عرفتي مومو. Oui. اش قال لي ولد خوك ملي قلت ليه نتوما الورث كي درتو لي مشيتو درتو على الموت والورث، قال لي ورثوا معنا عمامي. عمامو؟ Écoute, تصنتي ليا مزيان. انا قلت لك déjà ما تابورديش مع هذا le sujet ديال الورث، déjà قلتها لك، ولكن انت tu m'écoutes pas. De toute façon اش قال لك عمامو؟ واش كاين شي راجل كيورثو معاه؟ شي راجل الا ولد وباه مات كيورثو عمامو؟ Impossible. انت يورثو معاك parce que t'es une femme، الراجل ما كيورثوش معاك. هادشي اللي عارفه. Donc رجعتي درتي ورجعتي لهضرتي، ولكن انت ما كتصنتيش. علاش درتي مومو؟ ما كتصنتيش. المهم عرفتي اش غادي ديري دابا انت؟ الحل الوحيد شنو؟ صافي قلبي عليه. نقلب عليه؟ صافي طلبي الطلاق ولا طلبي شي حاجة، ما يصلحش لك هذاك. طلاق؟ Bien sûr. ها ويلي الطلاق. يلاه. يا ويلي فين نمشي؟ وما الا طلقت ولا جات شتتني في الدار اش نجري عليا؟ صافي غطلقتي ومنين نمشي وانا اش كندير؟ كيفاش؟ وانا اش كندير؟ ايوا انت راه عندك مرتك وليداتك. حتى ديك المراة انا مالي اللي كنت كنبغيها راه داتني لفرنسا وفين انا برضعتها، هي راه كانت والو في فرنسا، جيت انا من وراها وليت بخير. سعداتها والله سعداتها، انا بدا كنحسدها. Mais écoute-moi صمتي ليا مزيان. قولي. صافي دابا فضي معاه، راه عندي الدار عندي كلشي، غنديك نحطك بوحدك في الدار، حتى واحد ما يسيق لك الخبار. نمشي لفرنسا فك مع هذيك السيدة وانا غنرجع معاك انت غنحيا من جديد. بصح الله غنحيا من جديد. سعداتي والله صراحة كدوي معايا مومو. Bien sûr. و انت مالك خايفة منها؟ كنا داير بحال الخاتم في يديك، ما تهضر ما تتكلم. ياك؟ bien sûr. امينه. bien sûr. هاكاك والله الا voilà. اش خاصها؟ ما خاصها حتى خير. كل ما انا كاع ما توصل، هي واخا كبرات وتزادت في فرنسا. نادي نادي مرتك امينه اشنو؟ خصني شي بلاصة ما حيت ما سيقاش شي بلاصة ما سيقاش شي اخبار بغيت بغيت جيت عندك. مو قال لك انا خاتم oui برك نص قلب، برك نسد عليك الباب، برك ما تهدرش، برك انا جاية. ومريم. نعم نعم. سلام. كيف داير خويا؟ مالكي؟ لاباس؟ دخل دخل. انت راه قولي لي. اش نقول لك؟ سي محمد. شكون؟ سي محمد عمي راجلك. ما جاش عندكم؟ لا ما شفتوش انا. هذا فين غيكون مشى؟ ما خرجش مع سهيل؟ سهيل في الخدمة، واصلا انا جا عمي ما نقدرش ندخلو ما كاين سهيل ما يجيش معاتي. ولكن اخويتي راه هو ما يعرف حتى حد في الدار البيضاء، راه كيعرفكم انتوما. فين غيكون مشى؟ علاش ما يعرفش الناس؟ هما فين زايدو فين كابر؟ اييه صحابو. لا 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 عا يجي عندكم ولا يخرج معايا، هو كيدار في الزنقة قبيح. كيفاش كدار؟ من مسطي ماشي هكاك. راه دابا قول لي واش ما جاش عندكم كاع؟ ما شفتيش؟ ما جاش عندنا، ما شفتوش. ويلي هاد المصيبة فين غيكون مشى؟ مشكل. دابا شنو؟ رايحين نعيطوا ليه في التليفون. بقى لي من طريح حتى هي كنقول لك هو مودر وتتقول لي طريح. ايوا مودر. ايوا كيفقد الذاكرة ولا شنو؟ ماشي فقد الذاكرة، خاصني نعرفوا فين مشى. شوفي الله يرحم لك الوالدين، الا جا سهيل وجا هو عندكم عيط لي في التليفون. نعيط لك وعندك تنساه. oui دابا. يلا دابا. كون دخلت لداخل ناري مشيت وهنا وانا قال لك مومو خاتم في صباعو، الساعة هو مسطي كيضارب في الزنقة. يا ربي السلامة. انا ضل مومو نوض نضرا راه مشات. قال لك انا كندور على صباع صغير، باينة كدورها على صباع صغير. هذيك راه شكل كتقلب لك حتى كضرب في الزنقة. ها سكتي ما كتفهميش. Tu comprends rien toi. واش كتعرفي la loi en France comment ça se passe؟ هضر معايا بالعربية. العربية bon. واش تعرفي القانون في فرنسا كيفاش كيدوز؟ الا مشات حتى حصلتني مع شي وحده ولا شي حاجة غادي تدعيني عن الخيانة وتقدر تطلب حتى 200 مليون ويعطيوها ليها وتكري عليا حقي في الدار. وانت عندك 200 مليون؟ تطلب يا 200 مليون. انا عندنا الاملاك تما، عندنا الحوانات، عندي سناك، عندي agence de voyage، فهمتي؟ فهمتي اخويا. عندي واحد téléboutique كنبيع فيها التليفونات وكل شيء. ولكن كتعرفي فرنسا je peux pas، parce que نهار تزوجنا ب comment ça se dit بالعربية، المهم la communauté de biens، c'est-à-dire حنايا تزوجنا ماشي بحال المغرب اللي عندك ولا عندي. Non en France non، moitié moitié، 50% ليك 50%. نص تقسم معاك 50-50. هي 200 مليون جاتها، يعني انت عندك 400 مليون. عطيتك مثال، راه كاينه تقريبا اكثر. راه المحل غير registre commerce الا بغيت نبيعو نقدر نبيعو ب 100,000 اورو، يعني شي 110 المليون. 110 المليون. واذا الا مشات حتى حصلتني ودعاتني النص ديالي. يا دابا برك كتشرح ليا وكتهضر معايا. علاش ملي كنبغي نهضر معاك كتبداي تدخلي فيا؟ ما تبقايش تدخلي فيا من حتى خليني نسالي، كتشتتي لي الافكار. S'il te plaît laisse-moi penser bien comme il faut. Bref هادشي اللي قلت لك دابا، ديك النص ديالها هي الا خداتو وتدخل لي في النص ديالي على الخيانة الزوجية. ساليتي يا سي مومو. يلاه دابا ولا جا سي مومو اخر ولد خوك ولقاك بارك هاد البركة، غنولوا لكم مومو مومو مقردين في راسك. شو oui oui وانت هو جلا خميس وما يصلح. انت عارف ولد خوك كي داير. عارفه عارفه mais de toute façon قلت لك انا دابا انت الحل اللي غادي ديري، حاولي فرقي هذا الرمانه، فرق هذا الرمانه. ولكن بغيت نسولك واحد القضية، دابا انا طلقت من الراجل فين نعيش؟ غدا ناخذ لك appartement cash. وفي سميتي؟ Bien sûr، ما في سميتي انا ولا ديالك انت. هنا باش نضمن لك الحقوق ديالك، باش ما تقوليش غدا لو غدا غيجري عليا يقول لي نشري لك appartement ويديرها في سميتو مزيانه صافي profiter تاعي ويزيد. Non non صراحة انا غزاله صراحة نساهل appartement في سميتي. ايوا نضرب مرتك راجل اخر صدق انا وياك مليوحين من الشرجم. مشات ومشات كتقلب عليك. سير عيط ليها في التليفون، نوض فك عيط الجرة تاعي. صافي كوني هاني، انا غادي صافي انا غنفك الجرة. سير نقول لها راه كنت غادي وتلاقيت مع واحد الصديق ديالي في فرنسا وقديم وهادي وريحت معاه في قهوة. دابا حنا خاصنا نقلب على ال appartement، دابا تلقاني نقلب على باش تشري عليا. نوض. جودينا انت عندها تك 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 غير في افيتو راه صافي تلقاها. افيتو. يلا يلا سير سير ما تخرج معايا، سير. ناري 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 خويا، هادشي الراجل حتى الفلوس ومقرق عليهم، خو مقرق ولد خو مقرق، وهذا تا هو مقرق. ايوا لا انا نوريكم دابا، انا نوريكم خيزو محلاه بلاتي. على هنا ما نستاهلش راجل كامل مضمون، نبقى عايشه في عيشه الدل والزلط. صافي بركة على ديك الشرفة، عاشت وشافت وشوفت. دابا نوبتي، راجل فلوسو وعنده كلشي في الديور المحلات كلك. علاش ما يكونوش انا من النصيب ديالي ديك الديور دوك المحلات، ويشري لي appartement بجوج ويدوز لي ال permis وياخد لي طوموبيل. مالي دوك اللي دايرين هادشي كلهم احسن مني. خصنا نتوقط انا بحال دماغي شوية، قابرك كالبهله في الدار اللي تجي تضحك عليا. يا الله صهيب. نعم. يلا جيتي؟ يلا جيت. مزيان. ما خصك شي حاجة؟ لا ما خصني والو، بغيت غير ندوي معاك في واحد الموضوع ثاني مهم جدا، كثر من ديك المواضيع كاملين اللي دوينا فيها. تعاودي تجبدي لي عاوتاني الورث وشحال شديتي وهادي وهادي، نفس الهضرة. لا ماشي نفس الهضرة، بدلتها، موضوع اخر. اشنو هو هذا الموضوع؟ انت راه كلك مواضيع راه ما كيتقاداوش. هما غيتقاداو وغتهنى بمرة. اشنو ثاني؟ يلا غتلقيني وهنيني. مالك باغا تزرب؟ بقيتي شحال ما هضرتي، وليت هضرتي قاصحة عليك، كضرك في قلبك وفي راسك. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. قلت لك ما تبقايش تحملني، بقاش حامل فيا الشعرة، كندوي معاك بحال الجنيه وليت كنبان لك. المهم راه اللي بغيت نقول لك انني بغيت نطلق. شنو هو؟ بغيت نطلق. وعلاش لاله؟ عجبني الحال، عجبني الحال وباغا نطلق. مزيان هادي؟ صافي فكرتي قررتي؟ قررت، واحسن قرار واهم قرار في حياتي دابا اختاريته اليوم. اش بالك؟ غتندمي يا مريم؟ ندم؟ علاش غندم؟ على الهناء والسعادة والرفاهية والعجب اللي مدخلني عليا، دخل طويل كتخرج طويل. غنقول ليا داركم في راسهم هاد الهضرة؟ ما شغلكش في دارهم، نقدر نعيط لهم ونقولها لهم بيني وبينهم. ياك انت باغي تفك معايا، فك معايا وتهنى مني بمرة. خلي اللي عجبك ديري. اللي عجبني نديرو، ودارنا مني ليهم. دخل سوق راسك انت مني لدارنا، تفك منك ورتاح. اين الزلط بقات لاصقه فيه، دبر على راسي. صافي تفاهمنا ياك؟ واسوهيب عمي، راه بغيت غير نفهم واش السر الاولى الثانية الثالثة ما عرفتي اش كندير. كنصلي، راني كندوش، راه بزاف ديال الحوايج. عمي واش انا لخاطري؟ كيفاش انا لخاطري؟ وراه انت خاصك تحس بيا وتقول ديك اللحظة، تقول واش هاد السيد عنده شي مشكل، ياك ما وقع لي شي حاجة، واش خاصك تفكر ليا. معاك اسيدي، انا معاك ولد خويا، ولكن عيطي خطره جوج ثلاثة صافي، ما تبقاش تنوض فينا العافية. دابا عمي اسمح لي، انا دابا عذرني، انا بغيتك في واحد الموضوع بغيت نطرحو عليك وقول لي شنو كاين. vas-y يلا ابغيش قول. المراة مالها؟ قالت لك باغا تطلق، ريحت ريحت وقالت لك باغا تطلق. علاش؟ اشنو السبب؟ ما عرفتش. كيفاش ما عرفتيش؟ غا جات 1 2 3 بغيت نطلق، كاين شي سبب اولد خويا؟ قول لي. انا كون عرفت السبب كون قلت لك عمي شنو السبب، ولا كون لقيت الحل لراسي. دابا شنو بغيتيني انا نعطيك الحل؟ اعطيني شي حل شنو ندير. انا هذيك السيدة ما بغيتش نطلقها. شوف، تراك ولد خويا، تراك دمي، وانت اللي دايم ليا. اما ديك السيدة نقول لك جوج كلمات. شو دابا شحال من عام وانت مزوج بها؟ لا احمد لا محمد، امتى غدير هاد الولاد؟ ها؟ حتى تولي واصل 60 عام عاد دير ولادك. خاصك تكبر مع ولادك، تكبر مع كلشي. السيدة شحال من عام وانت معاها وما جابت لا ولد لا محمد لا محمد، اذا اش كتسنى؟ طلق وسير تزوج، الحمد لله بفلوسك برزقك، ما خاصك حتى خير. ها؟ ياك شتي نهار مشينا نهار الوالد الله يرحمه توفى الاخ ديالي باك اللي هو باك، ودرنا عدد الموتى والورثه. ها وشتي شحال كانت في البنكه ياك؟ اش خسرتي منها؟ 5000 درهم باش درتي العشاء ما فتيهاش. وفين هما دوك الفلوس؟ ياك ما داتهم لك هذيك السيدة؟ لا عمي راه خازنهم دوار الزمان، وانا راه ما كاين لا والو. انا ايوا هكاك ما تقول لا والو، عرفتي غادي دير؟ حيد عليا صافي، صيفطها تمشي في حالها. ولكن شوف ولد خويا، صيفطها تمشي في حالها، ما عندك ما دير بها، وانا معاك ان شاء الله تنجيب لك وحده من فرنسا. يلا تعيش مالك، دير لك وريقات، دير لك كلشي. ايه كنتو منيش كامل على ما كنت شكون؟ انت ماشي ولد خويا؟ صافي ما قلتش عيب، نكركبها. فك عليا صافي، نفك جلس نعمر لك اتاي، بقيت شادك بالهضره. يا ودي لا اتاي هو اللي بقى ليا. والله الا قنعته دابا حاجة قال لي كيبغيها، واش غيطلقها ولا ما يطلقهاش. المهم الخطة ناجحة 100%. يا ويلي هم واحد هذا وين؟ وعا بديتي. لا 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 قولي لي انا بغيتها نقول لك اخوتي، هذاك همك مالو وتبدل. ندمت كون عليا برمضان كون عاودتو، ندمت جبتو للمغرب. ويلي ها ويلي يا الراجل ما بقاش يجلس معايا حتى ساعة المكانة. وفين كيمشي؟ هو انا عرفت ماشي يقولش لك؟ ها ويلي ما لقيتي لي يقول لي، كان ما يزيدش الخطوة يقول لي لا رجلي برجلك الحاجة، انا ما مولف نخرج بوحدي. من هز راجل وحط راجل. تبدلوا كيتبدلوا بحال الزمان، انا عارفه. وماشيش هذاك ولد خوه تا هو جي عامر فلوس وجامع لا من ورث باه وجامع وطامع عليا. تساقط الخبار جواد الناس بحال وجهك قالوا لي راه عنده فلوس وخازنهم عليك. وكون من بعداك هو جالس حداكم تيبت وتعرفي فين يمشي وفين يجي. انا راه ملي جا هذا واقيلا عرف عليه شي حد ولا هذا. ما يمكنش انايا سي محمد. لا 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 ندمت ملي ما كان يخرج وما نتبعوش. ندمت. يقولوا لي واحد الكلمة بغيت نسولك، يقول لي ماما في فرنسا. ماما قلبوها ماما. قال لي صهيب قال لي راه كيقول ليه ماما في فرنسا بصح. حتى راها ساير يكذب عليه حيت لقاه هو صغير ساير يتفلى عليه ماما. باقي من صغيرات ويقولوا لي ماما، كيقولوا لي السي محمد قالاه. ياك واش ايوا راه اخو ولد خوه كذاب اكثر منه. قال لك طاح السطل والقرطاه كما تيقولوا لي. عرفتي شنو هو؟ قارني، انا راه قارني بالكذوب وجمع الفلوس وياكل ودرق وانا مخليني في القهره. واختي ما بانت لي قهره، هي الدار كلها عندك صلع عندي وكاينه القهره. بسم الله الرحمن الرحيم. الدار كاملة راه ورثناها من حنا بنيناها ولا هزينا وحطينا فيها الياجور. شوفي سيري صبري راجلك راه دريويش وظريف. ظريف شا عمو ظريف الله عماده صبري عليه. لا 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 كان اخوتي ظريف. عاجه هاد المجيه هما يخرجوا جاي الشواري، عمر سي محمد ما خرجوا جاي الشواري بحال هاد المجيه. ندمت جبتو. انت مازال عندك وليدات معاه وكبرتيهم، اما انا ما عندي لا احمد لا محمد. راه المصيبة حمدي الله انك ما عندك لا ولد لا ولد بنت معاه. انا راه دابا مثلا بغيت نطلق راه عيبه. انا راه غنطلق بصح. ها ويلي لا طلقي، واش تهبيله باقا شي وحده كتلقى راجل وهاد الدار انت مسطيه ولا مالك؟ والله من نهار كتطلقي تيجيبها الغد ليه غيتسناك. يا سيري يا الحمقى سيري شدي في راجلك، انا ها هو شارف وسير نقلب عليه. انتيا حتولدي مع الاولاد، اما انا ما عندي ما ندير به، فيه المشاكل والصداع. الله ما نتفك مع حد باقا صغيرة وباقي فيه ما يدار ونتزوج بسيد سيده. وعندك اخويتي تندمي. ندم والله يعاونك. انا غنخليك. فين غادا؟ ونمشي اخويتي نشوف هدايا غنقلب عليه فين ولا يمشي واش كيدير وهادي. ايوا تي خدي طاكسي حمر كورسه ليل ونهار بقاي راكبه فيه وشابعه راجلك. ونقلب عليه اخويتي. نتوما هادشي اللي طالع دابا راه ما كتحشموش. قالت لك باغا تطلق وطلقي وتشوفي اش غيوقع لك. ونطلق اش غيوقع كاع في الدنيا مالو. اللهم نتزوج بواحد بمالو ورزقو وخيرو وخميرو، ماشي واحد جامع وطامع عليا الفلوس. غير صافي. وصلنا الحمد لله. الحمد لله دامني وصلنا بخير وعلى خير. الحمد لله ونشكره. فرحانة بعدا؟ صراحة فرحانة حيت انت اللي فرحتيني بهاد الهدية ديالك، الله يعطيك الخير. وهذه راه هديه متواضعة وصغيره بالنسبة ليا. الله يكبر بيك. والخير جاي من هنا للقدام. انا غنجبد لك الدليل. الله. انت ها الملف فيه كل شيء. الله صافي صافي، فرحت والله. خليه تما مزيان في هذاك ال dossier. ها هو راه كل شيء ديالك. الله يعطيك الخير. يلا. شكرا جزيلا لك صراحة، فرحتيني الله يفرحك، وان شاء الله تكون محبة دائمة وماشي اول واخر cadeau منك. تستاهلي اكثر. وغنمشي قبل ما يجي الاخر ولقاني هنا. صافي. الحمد لله. رحمك الله. الحمد لله. ضربك البرد؟ ايوا. تبدل لك الجو في كازا. هاكا شفتي الجو كي داير؟ بدل الجو. ايوا بسلامه عليك، الله يعاونك، خليت لك الخير. باي. الله. الحمد لله العشاء تعشيناه الله يخلف بصحتكم، وال dessert هو حطيناه تا هو الله يخلف. ايوا دابا الهضرة اللي قلتو لينا واش تهضروا تاكلوا ال dessert ولا نسبقوا الهضرة هي الاولى على اللي بغيتو؟ دابا صاحبي واش نهضروا؟ اكيد. ايوا الهضرة مع عمي. اجي بعداك ثم بعداك واحد القضية، انا فرحت انكم بعداك تجمعتوا، حيت واحد الحاجة قلتوا لي راه غنطلقوا، انت اللي قلتيها لي، قلت لي غنطلق منه. بصح قلت لك غنطلق، وانت راجلك كان باغي يطلقني ياك صهيب؟ ياك كنتي باغي تطلقني؟ كنت باغي نطلق. ايوا وقع بزاف د الحوايج، علاش ما طلقناش؟ ايوا مزيان اخوتي، حوايج زوينة هذه اللي ما خلاتكمش تطلقوا. انا راه عمي شجعني قال لي طلقها راسك. ما حشمناش عليك دابا غتشتت ليهم الشمل. هو اللي جا عندي وقال لي مريم، قالت لي طلقني. قلت لي شوف غتطلق، المثل كيقول الله يلعن الراجل اللي تقول لي ما طلق وما طلقهاش. En plus de ça شحال من عام مجوجين ما ولد معاها ما والو. قلت انا ولد خويا راك غتضيع حياتك معاها. وانت سوقك، الناس يدخلوا في الخير وانت داخل في الشر، انت سوقك. بغا يجوجني قال لي جباك من فرنسا. ويلي. ايه ايوا بصحتك وراحتك يا راجلي العزيز. شي راجلك باغي يزوج ولد خوه، شتي هو باغي يزوجو وانا باغي يطلقني وشت ليا الشمل. علاش درتي هادشي كامل؟ ما فهمتش. ما تعرفي علاش مرت عمي؟ اييه. هاد السيد هذا بغا يضرب مراتي، كيطمع فيها. نعاود لك كلشي يا مرت عم راجلي كما تيقولوا، انت انسان طيبة ودرويشه، وهاد السيد راه كيضحك عليك. اييه. وانت يا حريميه من فعلك. علاش حريميه؟ على نهار ملي جيت عندك وقلت لك فينا هو راه مسكين ما كنلقاش ما عرفتش فين، علاش ما قلتيش ليا راه كان يجي عندي وكان يدير ويدير؟ عرفتي علاش ما قلتهاش لك؟ بغيت نجيب لك الدليل، حيت الناس ديال فرنسا الا ما شافوش الدليل ما غاتيقيش بيا. وزيدون انا ما كنخبي على راجلي حتى حاجة، كلشي كنقولو ليه. ايوا خيتي انا راه الحاج كيخبي عليا كلشي، بقى شي حاجة اخرى؟ والسامع المفيد. صهيب وصهيب صهيب، نوض نوض، بغيت ندوي معاك. نوض برك نوض برك. اش كاين؟ كاين الله في ملكو، تا ناعس وساق الدنيا اخبار، تا راك تبان ليا هبيل. علاش هبيل؟ داخلنا في الدار، داخلنا بيناتنا، داخل السوسه. كيف السوسه؟ اش كاين داخل السوسه؟ ما فراسكش؟ فراسي والو. تيقول لك المثال بعد على ذمك لا يطليك. شنو كتقصدي مريم؟ اش نقصد؟ هذاك عمك اللي قال لك ما تقوليش لي عمي، قولي لي مومو. فراسك؟ فراسي والو، انا جيني من الاخر ما يبقاش دوخي فيا. رجع رجع برك مكيت en face معايا. انا تونفاصات معاك. زيد يلاه. اشنو اسيدي؟ من ديك النهار فاش جا عمك ولا كيشوفنا قال لك انا وليتي ضعيفة وضعافتي من نهار العرس ومسكينه وهذه، ولد خويا باينة فيه كيكرفصك وكيتعدى عليك وموكلك ومشربك. ياك؟ هذا راه عمك. قولي اوه بصح مسكين، وتا انا بديت كنمشي معاه في هواه، خليته باش كي اخويا مزيوده. اشنو ولا باغي؟ شنو باغي؟ فراسك شنو باغي؟ شنو باغي؟ قال لك طلقيه واجي نتزوج بك انا ونشري لك appartement ديالك في سميتك. ياك؟ هاي وشوف، انا كنعاود لك الهضرة ماشي ما تهور وتجبد مشاكل وصداع، ها باش تعرف اشنو كيطرق من موراك. انا راه ماشي غداره. واش غديري؟ اشنو غندير؟ هادشي معاه في طريقه. ياك قالت لك يجيب لك الدار ولا غيشري لك الدار؟ غيشري لي الدار. خليه يشري لك الدار. صح؟ خليه يشري لك الدار. ايوا شنو ثاني؟ المهم ملي يشري لك الدار ويكمل لك داكشي انا عارف شنو غندير. تا plan مزيان، انا غنلعب عليه، ما نكذبش عليك، غنضحك معاه ونجر ليه لسانو ونجر ليه داكشي. فلوس صحيحه، الاموال تترعرع كما كيقولوا عنده، وكيدير من مرتو كيقفقف منها. وقال لك انا ندور على صباع الصغير، هي دات ودارت ليه الشن والمرشن وصايبت ليه الوراق، في الاخر باغي يغدرها. صافي ماشي مشكل، سيري معاه على هواه، طلبي طلاق. ياك؟ انا ما غنطلقكش، ولكن غنوهمو انك غنطلقو. صافي تشهدي plan، انا بدا ما كنخبي عليك والو، انت راجلي. نعرفك مرتي العزيزة، قرة عيني، تنموت عليك وكنموت على سيري. انا راه كنموت عليك، وداكشي كامل اللي مخبي راه مخبي على قبلك وعلى قبل دوير الزمان. مخبي عليا؟ ما مخبيش عليك، مخبيه لدوير الزمان. ودابا انا خاصني واحد اللعيبة. شوفي كاع داكشي اللي بغيتيه كما تبقايش تفكري ليه، ان شاء الله غادي يوصلك. بغيتي واحد الخاتم عجبني زوين ديال تيقولوا ليه داك سميتو دك البرا 3D ولا دك البرا. صافي نوضي هداك الشيء غناخذوه لك اسيدي. عارفو ها انت ديك الساعة شري ليا وشتي صافي. الله يسهل الامور وما تهورش. ياك عمي، هذيك قوالبك جاي وباغي تطعني بداري، ماشي مشكل، وانت غتولي انت اللي مطعون السي عمي. مومو قال لك، لا مومو قالت لك الرداعه. وداري مسخوطه. تاش من دار؟ لا لا والو والو، لا والو واخا والو. لا قول ليها، عاود ليها. اش غنقول لها؟ قول لها راه كتبتي ليها الدار، شريتي لها الدار بسميتها. اختي شري لي دار بسميتي ومن حقي وما غتسالني حتى حاجة فيها، رزقي وجابوا لي سيدي ربي. رزقها غنعاون راجلي بها، غنكريها اختي ونعاون رزقي ورزق راجلي. المهم خلي لكم الصحة والراحة ياك، انا ما نطلقش زماني اللي خطي عليا. سي مومو ما كتعرفني ما كنعرف، ما انت عمي ما كتجيني ما كنجيك. الله يعاونكم. مرت عمي مسامحة، ديري لي عساس فين جيتي؟ الله يعاونك. هاد الهضرة اللي سايرين يقولوا هاد الناس واش كاينه ولا سايرين والو؟ انا ما فهمت والو. تا قالوا عليك العيالات، تا لا دنيا لا دين. هاوي من عائلتك، انت اش من دار كتبتي ليها؟ انت اش من دار شريتي ليها؟ ها رزقي كاع اللي خسرتو في فرنسا؟ ها لا تعوج ليا، انا هي غتعوج وغدير الكروسه وغتبقى في المغرب. ها وجهي لا ديتك لفرنسا، ها وجهي بقى تم. وانتي الحمد لله لقيتك بنت الناس ووقفتي معايا وصابره معايا على الحلوة والمرة، وحنا الحمد لله بخير. داكشي اللي كنت خازنو ها هو دابا كتمتعي به. شي بعدا وباش مرة اخرى مابقاش تخزن عليا، انا راه مرتك ما خصكش تخزن عليا حتى حاجة. راه قلت لك دوير الزمان ودابا شنو وقعت؟ انا بغيتي تولدي وشحال من حاجة. ماشي مشكل، انا راه ماشي مبديره، انت عارفني انا راه كناكل شوية ونخبي شوية. بغيت هادي وبغيت هادي ودابا كتخبي شوية. وداك الشيء اللي كنبغي كيما التطلبات ديال العيالات كاملين اللي بغاتو مرتي انا كنبغي، بغيت الذهب، بغيت نخرج، بغيت ناكل، بغيت نتكسى بحالي بحال العيالات باش نبان على وجه راجلي. ودابا ديك الدار اللي ديتي لعمي اش غنديروا ليها؟ غنكريوها ولا نرهنوها ونديرو فلوس جيبنا، عطا الله ما يدار، ما تبقاش هكاك مخاويه ومسدوده. ياك؟ واش غديري دابا؟ نستافدوا منها. غنمشيو نهبطوا لجامع الفنا، ناكلوا شوية وندوروا نضحكوا ونلعبوا شوية مع القروده. القرد في هذه القصة هو عمك. مشى مسكين. لا حول ولا قوة الا بالله. الله يعفو عليه. مع ديك المراة تخرج عليه.